ها صبوحي، يابا خطيه وصل هاي السنة هم راح تسقطها؟ هم راح تسقطها شنو؟ ما عيب عليك من العالم؟ ما راح طلبها هذا مازن ابن السماوي قال لي تزين بيها، اشو جاب لي اياها كل شعرها طولها، ما ادري مزين طلي ما ادري صخله، سقط لي اياها. قول لي سمير ما رجع؟ ما رجع لحد الان. يعني معقولة كل هذا الوقت يقضي ببيتهم عدنان؟ هسه انت ليش ما تروح البيت ام عدنان وتشوف شكو ماكو؟ يعني ايش قالوا لك عليها؟ المخبر مال سمير؟ صباح، مو انا اشوف يعني اذا اروح لهناك شو ما بيها ذوق. تروح يابا، روح روح روح، ما عليك، روح بنفسك وتاكد احسن. لا لا. إيه. هسه حروح، راح ابقى يمك. اقول طاولة عندك؟ ايه عندي. خوش، راح اجيب الطاولة. اليوم إيه. تدري ايش راح اسوي بيك؟ راح اشلعك على الصفر. اي فاخ عالجفر، على اساس انت كامل ابو الثلج. يشلعك عصب. تشتغلي عاد، تشتغلي تشتغلي نعلة على ساعة القشرة. لو بس ادري ام عدنان ايش عندها ويا سمير كان ارتاح.